ديونا كاملين، ديونا كاملين، الصحافه ديونا كاملين، احنا ماشي مشكل، حنا نمشيو كاملين. شوف التليفون ديالي ما تاخذوش، التليفون ما تاخذوش، انا صحفي مهني، صحفي مهني. ساعة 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 ساعة. لا ما دينا كاملين، دينا كاملين، ديونا كاملين، ديونا كاملين، ديونا كاملين، الصحافه ديونا كاملين، احنا ماشي مشكل، حنا نمشيو كاملين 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 نمشيو. سعد ديونا كاملين، ديونا كاملين، ديونا كاملين، اجي السعد اجي، هاي ديونا كاملين، ديونا كاملين. لا صحافه، بطاقة المجلس الوطني للصحافة، ها البطاقة ديال المجلس. التليفون ديالو. سعد داك التليفون. انا التليفون اسي منصف، انا دير التليفون. الصحفيين كما كتشاهدوا معنا. صحفي كيتعرض. هنا صحفي ديال منبر اعلامي كما كتشوفوا معنا فقمه يعني الاستهتار حرية التعبير في هذه اللحظة هذه. فهذا صحفي كيتم يعني الدفع ديالو كما كتشوفوا معنا، منعا يعني النقل الوقائع ديال الاحتجاج. فكيتم التضييق على الصحفيين هنا الساحة ديال الفرس، فكيتم التضييق كما كتشاهدوا معنا على حرية التعبير على الصحفي اللي جاي ينقل يعني الوقائع ديال هذا الاحتجاج. فدائما يعني مشاهدي ومشاهدات جارية وجهه يعني خداو له يعني التليفون ديالو كما كتشاهدوا معنا مشاهدي جارية الوجهة. فكيتم يعني التضييق على الجسم الصحفي. علينا السيد القايد، الله يجازيك بخير. فكيتم يعني كما كتشوفوا معنا التضييق على الصحفيين كما كتشاهدوا معنا. لا غير ما تحديليش التليفون، راني في مباشر وعلى هواء مباشر، لا ما تحديليش التليفون، راني live، ما تحديليش التليفون. فدائما كما كتشاهدوا معنا كنقلوا الوقائع، كيتم يعني التضييق حاليا على الجسم الصحفي كما كتشاهدوا معنا من طرف يعني رجال السلطة المحلية. فعوض يعني ما يديروا التفرقة فكيتجهوا حاليا الجسم الصحفي اللي كينقل يعني الواقع ديال هذا الاحتجاج اللي هنا واقع يعني في الساحة ديال الفرس في البلدية ديال تيسا. يعني كما كتشاهدوا معنا استنفار امني كبير هنا الفض يعني هذا الاحتجاج. فاحنا كصحافه مستقلة حره كنديروا الدور ديالنا، المنوط بنا هو كنقلوا يعني الواقع ديال هذا الاحتجاج اللي كتشهدوا يعني حاليا يعني جماعة تيسا. فيعني هذا الشكل يعني ديال التضييق على الصحفيين شكلا ومضمونا يعني مرفوض. فكما كتشوفوا معنا فيعني ها هو على الهواء مباشرة يعني خدالو الهاتف.